السلام الخاوة، اليوم غندويو على واحد ال plan كاع الدراري باغيين ولكن قليل اللي كيوصل ليه. بغيتي تلبس تيشيرت يجي معاك، بغيتي تمشي للبحر وتكون واثق من راسك، فاليوم غنوريك كيفاش تبني aesthetic body بالدارجة، بلا كذوب وبلا زواق وبلا ما نبيع لك الوهم. فاسمعني مزيان حيت هاد الفيديو غيختصر عليك عام كامل ديال التخربيق في la salle. شنو هو الجسم الجمالي؟ ملي كنقول جسم جمالي ما كندويش على دوك الناس اللي كيتنفخوا حتى ما كيبقاوش يقدروا يحكوا الظهر ديالهم، بل كندوي على الفات، الكتاف العراض، الخصر مجموع وعضلات باينة ومنحوتين. السر كامل كاين في التناسق. خصك تركز على العضلات اللي كيعطيو هاد المنظر: الكتاف، الجنبين، الظهر بال lats والصدر العلوي. l'entraînement والخدمة الصحيحة باش توصل لهاد ال forme خصك دير progressive overload، يعني كل حصة خصك تزيد شوية، يا اما الوزن يا اما répétitions. الكتاف هما السر، خدم بال lateral raises حتى تعيا، هما اللي كيعطيو داك التدوير. الظهر بال pull-ups، ما كديرهاش خدم بال lat pulldown. الصدر، ركز على الصدر الفوقاني، incliné بال dumbbell او البار باش تبان عريض. الماكله، الماكلة هي الماكينة باش خدام. الدراري، راه تقدر تريني بحال هولك، ولكن الا كنتي كتاكل طوني ورايبي والو ما غيبان. البروتين هو السر. حاول تاكل 1.5 حتى 2 غرام لكل كيلو من وزنك. مصادر رخيصة: السردين عشيري راه هو ال whey protein ديال الدراوش، البيض، العدس وصدر الدجاج اللي جاب الله تيسير. قطع السكر والمقليات، راه هما اللي كيديروا ديك الكريشه اللي مخبيه لك العضلات. ال cardio، ما تكونش معكاز، ال cardio ضروري، ماشي باش تعرف ولكن باش قلبك يكون صحيح والدهون تنقص. النعاس، النعاس، راه العضلة كتكبر وانت ناعس ماشي وانت كترين. نعس ليا مع 11، فيق مع 8، وعطي راسك الراحة باش يتبناو ديك العضلات. في الاخر هادشي كياخد وقت، ما تسناش تولي بطل العالم في شهر. دير نية، تقاتل، وخلي المراية هي اللي تحكم. الا عجبك هاد ال plan دير واحد like، تابونا وبارطاجي مع صاحبك skinny bitch باش يتحرك شويه. تهلاو.